ماشي هي فهم بس ماري كانك تسوق برا قاري ضحكة ومعلومة في راسين كاري مرحبا بكم مستمعينا، شكرا لاختياركم راسين كاري. هذه حلقتنا لليوم من 5 ل7 يفهم راسين كاري سامي بالنور. مرحبا ان شاء الله تكونوا بصحة وعافية وين ما كنتوا. نحييكم، هذه حلقة الجمعة اخر الاسبوع، ان شاء الله ويكاند ممتع لكم وترتاحوا فيه شوية. ما تنساوش وسائل الحماية ما بين الناس هو التباعد الاجتماعي والكمامة، واغسلوا يديكم على قد ما تقدروا، ولا استعملوا الجيل كيما برشا هوني، ولا شريوا منقالة كيما ابراهيم فيها الجيل. يلا ابراهيم الطيف. حسين مرحبا بكم. مرحبا بكم. رجعتك والله بجعته والله. انا في بالي درجي اللعب. ليه عرفتك اللي شاتها بالراس المونجيلا لو طون اللي هو بدا يفركس في المونجيلا. ابراهيم الطيف سافا. مونجيلا هوني هي مونجيلا. هي شنو مونجيلا ابراهيم؟ سي ديستريبيوتور تاع جيل ان فيت. فوالا باش ما تنساش جادجيت هايل بصراحه. جادجيت رخيصه برشا، ولكن تخليك اللي ديما جيل في يدك وتفكر. بربي العاد تقول ديستريبيوتور. مرحبا بالمستمعين. فكرنا في مرحبا بالمجتمعات ذكريات مؤلمه. نعقلوا عليه. مرحبا بكم الكل. مرحبا ابراهيم. ان شاء الله نعديو قيد. مرحبا ابراهيم اللي سمعتوه البارح في تعويض الحاتم بالحاج، نعزيو زميلنا حاتم بالحاج الوفاه خالو. الله ان شاء الله يصبر اهله. وابراهيم قبل البلاء الحسن كالعاده. شكرا طبعا. شو المرة. يلا ترجع لنا، وغدوه ان شاء الله تشوفوها على الحوار التونسي في فكره سامي فهري. هي كانت ضيفه، قالوا لي انا بكيت استوديو، طبعا سالوه علاش. يلا جميله الشيحي. يا اهلا وسهلا. هنا الاخبار اللي عندي عاد انت منك للعين. قال هو اللي منتج. والله بحذيه فهمتي. يقول لي نحاولك. سلم على الناس تسمع فينا الكل، بوسه كبيره، سيسوا رواحكم. فرحانه اني موجوده معاكم، وخاصه بالضيف اللي عنا اليوم. يا مرحبا. غدوة زي تكتشفوا وجه اخر لجميل الشيحي. يزي عاد يزي والله العزيز. يلا باهي فرحانين، قالوا يرجع لنا عم ستار عمامو. مسيكم بالخير. انا بدي فرحان اللي معاكم، خاطر كلام ملمنا طبيل معناها اليوم. بارك الله علينا بالحق معناها. حسيت مش عارف تكشفناش الضيف شكون حتى. لا ما قلتش. لا الضيف عاقل انا ذولي على عكس الافكار اللي تجيني. هذوكم 5 دقائق قبل العاصفه. ايوه اسالني انا نقول لك. نعرف قمح بلادي. اما على كل حال مرحبا بيه ومرحبا بالساده المستمعين الكل. يلا رابعهم شاد لي عرفاوي. مرحبا بكم. ان شاء الله نعديو امسيه حلوه مع بعضنا. شغليه التربيه نتاع هي بشوي تبدا بعد اخر الاسبوع ان شاء الله ويكاند حلو ياسر. طقس باش يبرد شويه، راهو لفوا على رواحكم، مش كيما عامل عبد الستار ديما في النص يد مازال مصيف. وقت تصيف تشتي مش ناوي السنه. مرحبا بالضيف نتاعنا اللي نعزوه ونحبوه، وباش نعديو امسيه حلوه معاه. انتظروه. يلا خامس كرونيكر انس بن مالك. حطيته رابع الكرونيكر مش خامس. على خاطر خرج البارح الدقيقه رابع صاحبي. خامس تولي تمس بينا. لا مرحبا الناس الكل. سلام على الناس الكل. مرحبا. انا ما ندخلش في السياسه. مرحبا بضيفنا اللي استضافني هو قبل. نسلم على الناس الكل. استضاف واعلن كيفاش ورغب في يعني الميركاتو. انت الميركاتو خليني عاد الموضوع كنا جبدوهم بعد. المستمعين الكرونيكورات وسامي بنور اللي عرف بدمث اخلاقه وديما يفرح بينا كي يجي. والحمد لله يا ربي. وانا فرحان برشا سامي اللي لقيت معاه. اي سبيا. شوف الحب في عيني. وما خفي كان اعظم. يلا 5:17 دقيقة عنا روتار صغير. ايناس حاضرة في FM انفو ترافيك. IFM Info Trafic.
عسلامة ومرحبا بكم على فين. في تونس الحركة بدات تتعطل في خارج تونس الجنوبية من لوتوروت 11 نيفو دي بوزفيل، فما ضغط كبير على جي بي 8 نيفو الشرقية في اتجاه حي نزهة، على جي بي 5 فما اكتظاظ للي جايين من 20 مارس في اتجاه باردو، الحركة رزينة على الاكس 2 للي جايين من حي الخضراء في اتجاه المنزه، فما تعطيل في شارع الحبيب بورقيبة نيفو ستاد المنزه، فما زاد اكتظاظ في شارع عثمان بن عفان نيفو المنزهويد في اتجاه النصر، في شارع محمد صالح بالحاج الحركة رزينة في اتجاه رون بوان ليسكال، ويرجع الضغط نيفو سبيطار محمود الماتري في اتجاه رياض لاندالوس، على جي بي 10 فما تعطيل للي جايين من سكرة في اتجاه اريانا نيفو برج لوزير، على الاخ 33 فما ضغط في اللاك 2 نيفو سفارة امريكا، وفما زاد ضغط كبير نيفو سبيطار المنجي سليم للي جايين على جي بي 10 في سيدي داود، الحركة رزينة برشا في شارع محمد الخامس للي جايين من غون بوان معرض الكرام في اتجاه خير الدين، وفما تعطيل نيفو ميغرين الرياض للي جايين من ديبوزفيل في اتجاه سيدي رزيق. سينون الحركة عادية في بقية الولايات. نشكروا كل من تفاعل معنا على الجروب فيسبوك يا فم انفو ترافيك، واللي عنده اي معلومات من الكياس ينجم يكلمنا على 58 550 711. انا نرجع لكم بعد نصيف ساعة. سيسوا روحكم في الكياس وطريق السلامة للناس الكل. رجعنا في راسين كاري. في بالي اكثر بوب يا اخي غدرتوني بالترجمه. نحب نحيي ضيفنا اللي سعداء جدا بانه يكونوا معنا تنسالوه على برشا حاجات. عندي شويه اسئله هكا يعني يدغدغوا شويه، ولكن سعداء باش انه يكون معنا ويلجوا له جو مع لي كرونيكور راسين كاري. هو زميلنا نزار مرزوق. اهلا زميل. اهلا زميل، هذه الروبريك اهلا زميل ذكرني فيها. زميل بوليس معناها. هاي تحياتنا للبوليسيه زاد. نزار مرزوق، دونك بدايتك 2006 دونك تخرجت من معهد صحافه وعلوم الاخبار. يعني عملت تجارب تبارك الله. قناة 21 بعد نسمة فيها إعداد الناس نسمة، سيناريست كذلك القلابس، معد البرامج الموسيقية في نفس القناة، وبعد كابا فام وراديو كلمة، وصلت توا للزيتونة وتجربة طويلة. بديت في برنامج نذكروه اللي اسمه ديما 21 ديما 21 كان 21 2004. بعد مشيت نسمة من 2006 حتى 2014 كنت برودكتور تاع نسمة، كتبت سكتش مع سوسن المعالج. نذكر كان تعمل نعرفها سوسن المعالج، فما حاجات ذامرة. خدمت مش استضفناها سامحني، استضفناها مرتين في الجمعة على سوسن المعالج. خدمت لي جينيول، خدمت لي فاريتي بتاع الموسيقى، كنت في فيرست تي في اللي هي حاليا كارتاج بلوس، كنت مدير برمجة. خدمت برنامج اسمه عايشة في التاسعة اللي جا فيه جورج كان ذكروه. هذاك باش نسألك عليه ديجا شنو نذكره هكا تاو وغيره. في الزيتونة عندي تويك 3 سنين في الزيتونة. عندي برنامج شو كيفاش وتشكيلة، وبرنامج ممتاز وهام اسمه دولاش، نعرفش تعرفوه ولا مع بسر عمامه اللي وقلت له ملاحظاتي عليه وهو فيه ملاحظات ملاحظات ايجابيه زاد للمحتوى. يعني لو كونتوني الي انتريسون. شكرا لك انك كنت معنا نزار. دونك بعد شويه باش نبداو الاسئله نتاعنا، ولكن قبل نحب نقول عندي لكم افير لوكس من كرياسيون فواياج، الاوفر نتاع بلاك فرايداي. تنجموا تسالوني انس وشادي وجميل وعبد الستار وابراهيم كيفاش دونك كرياسيون فواياج تعطيكم فرصه تسافروا لاسطنبول لمده 5 ايام ب 999 دينار اكاهو، تقص ما بين اليوم وغدوه، وتنجم تسافر صيف العام الجاي ان شاء الله، والعرض فيه تذكره الطياره، ترانسفير ايروبور، الاوتيل على روتور، واقامه في نزل رمادة اولد سيتي، النزل من فئه 4 نجوم في قلب اسطنبول. هذا الكل ب 999 دينار يا ابراهيم اكاهو، 999 دينار. المهم انك تشري التذكره اليوم ولا غدوه. تنجموا تكلموا كرياسيون فواياج على 22 899 899، ولا تمشيوا لاجونس كرياسيون فواياج في الان سافاري في لافايت. يعني تنجموا تتمتعوا بالعرض هذايا ما بين اليوم وغدوه. فما فاسيليتي بالنسبه للناس. اي اسالهم يقولوا لك، اسالهم يقولوا لك. نتصور معناتها زوز مليون و998 تمشيو في الصيف، يعني ما تمشيوش وحده. ما همش خساره في مرتك. لا بيصير ما حد يمشي وحده هو في الصيف. في الصيف يعني سفره في الصيف 999 يعني زوز ملايين حي منهم 2000. السنه الصيف الجاي ومازال الصيف. هو الصيف وقتها 2021 ان شاء الله سنه سعيده بالحق. لا عادي عاد لا سعيده بالحق ان شاء الله ان شاء الله. نبداو يلا نبداو.
بيب توا يلا فاصل. من 9 ل 10 متاع الليل تسهروا مع نوفيل جينيراسيون. Tout de suite هذه نوفيل جينيراسيون. Pardon? Ah oui, faites attention. طارق الحناجي ديما حاضر ما يبداش. ميرسي. دالي تونسي برشا انرجي. ah oui. جميلة الفريق هذه اللي ديال العسلي. مروان بوزيان اقوى مقلد يا فنان. احمد العجيمي ما تنساش لا يدوان. والله ندوان. نوفيل جينيراسيون. طارق الحناشي وبقية ليكيب والضحكة جارانتي. نوفيل جينيراسيون. EFM أحلى راديو. بدل باش تعيش وقتك وتقدم. بدل تلقانا معاك نتبدلوا. على خاطر اليوم اتصالات تونس طيح في سوم لي فورفي. تيليشارجي لابلي ماي تي تي واكتيفي الفورفي انترنت نتاعك من لابلي باش تتمتع ب 10% تخفيض في السوم. بدل للانترنت التونسي. اتصالات تونس. من الاثنين للجمعة من 5 ل7 EFM راسين كاري سالي بنون. يلا رجعنا في راسين كاري. باهي شنو هي التسمية اللي نعرفوا بها احنا السالاد اوليفييه؟ هي معروفه باسم اخر السالاد هذا، ولكن احنا باش نصعبوا الحكايه ونسالوا سؤال، دونك نقولوا سالاد اوليفييه. شنو هي؟ انا هي انواع من السالاد. سالاد سيزار. سالاد سيزار لا. سالاد اوليفيه. سلطة الخضراء. الخضراء ماهيش نتاعنا هي. السلطة الخضراء. سالاد روس. سالاد روس. هو الشيف ابراهيم. الشيف مستانس بالقعدات. خضرة على شكل ولا مستانس بالريجيم مثلا. قعدة الريجيم. قعدة الريجيم. سمعته سابقته ما شاء الله. السلطة هذه مكونة من الكوب هذوما ومعاهم لا صوص بيان سور مايونيز. السلطة تسمى سالاد اوليفيه في روسيا واوكرانيا وكازاخستان وايران. السلطة تعملت اول مرة 1860 واللي استنبطها هو الشيف فرنسي بلجيكي اسمه لوسيان اوليفيه. هذاك علاش تسميت باسمه وكان يملك مطعم في روسيا. الزيتوني اسمه. السر نتاع السلطة هذه يكمن سؤال على قناة الزيتون. سالاد اوليفيه. عجبني السؤال. بعد يحكي على عصفور الزيتون راهو رد بالك. يكمن السر نتاعها انه الشيف اللي عملها واللي كانت سبب في شهرته عباره على المايونيز لاصوص كي اكومباني واللي هي تخلط بيان سور زيت زيتونه والموتارد والسالاد روس يعني بطاطا سفناريا جلبانه هكا بسطار. صلح لك النور. مايونيز. اي والصوص بيان سور. دي ليجيم كوي اوسي. هي طيبين هما بالفابور كلها طايبه ولا مصموتين. تسمى في تونس يقول لك سلطة مفورة زادة ولا سلطة طايبة ولا سلطة طايبة. جوست احنا الاختلاف بيننا معناها احنا في تونس ما نستعملوش المايونيز. نستعملوا لها صوص عاديه معناها زيت وقارص وملح وفلفل كحل. اما المايونيز خاطر التوانسه معهمش ثوم ليه. ممكن قبل عبسار توا ولاو التونسي يستعملوا. نحكي على التوانسه نعرفهم. هو صحي اكثر زيت وقارص. ما تشدناش المايونيز في تونس. لا تشد للناس اللي يدهم به يتشد. انت ادرى بالحق على خاطر لا خاطر فيها حاجه مهمه انه لا تمبيراتور نتاع العظم لازمها هي بيدها تمبيراتور تاع الزيت. فما ناس يخرجوا من الفريجيدير يحط العظم شعبيه مايونيز ما تشدش بالكل. لا تمبيراتور مهم. داكور. واحد يقول لك مثلا يزرع حاجه تطلع يده خضراء مثلا هذا كان عند ربي عندي به حتى قدر يده مجيبه هذاك في الرامي يده مجيبه يجبد شكريه. ثم نفس زاد يقولوا نفس في الماكله. في الماكله الروح. اذا كان بتاتر هكا يخطر على بالك لونتي ولا مرايات؟ لا مرايات. مرايات والناس مذاهب لونتي مرايات. لا عمري ما مره حاولت نحط لونتي ما نجمتش. بالحق؟ لا ما نجمش. حتى انا ما صعيبه وتوجع العين. لا استناس. شكون اول واحد جاته فكره لونتي كونتاكت؟ سي ان فرونسي. لا تونسيه نعرفها. لا نعرفها معروفه. لونتي كونتاكت تلقى امريكاني. مريم بن مولى معروف راه. معروف في الميدان الطبي. لا معروف كشخصيه ان عليها برشا مرات وجات في برشا اجابات. ديفانشي. هو ديفانشي 1508. ليوناردو ديفانشي هو اول واحد جاته فكره لونتي كونتاكت، لكن اول مره كي تعاملوا بالحق كان بعد برشا
1887 كان طبيب العيون الألماني أدولف فيك هو اللي اخترعهم. في 1888 طبيب العيون الفرنسي أوجين كالت هو اللي عمل أول بريزنتاسيون نتاع أول أبليكاسيون للاختراع هذا قدام أكاديمية الطب في باريس. المريضة اللي قام عليها بالتجربة العلنية كانت مريضة بالقرنية المخروطية كيراتوكون بالفرنسية، واللي هي ديفورماسيون تصير في القرنية، وبلغتنا في تونس نقولوا العين مثلا اللي فيها ديفورماسيون صغيرة. 1961 كيميائي من تشيكيا اسمه ويتشر هو اللي اخترع أول لونتي دو كونتاكت كيما نراوها اليوم، لا برودكسيون نتاع لي لونتي دو كونتاكت. لازمك لونتي دو كونتاكت شادي حتى ملونه طلعوا لي بالالوان بعد معناتها مش لازم بعد ولات عاديه معناها بعد ولات للزينه اكثر. لا خاطر فيه منوامر زاده اللي موان 2 واللي موان 4 كيما بالله في تكنيك اخرى. اما فما اللي بالالوان حتى بلاش اما غاليين ياسر. اي سيرتو نتاع النذر معناها. اي انت ولا فما جلتابل قداش؟ فما جلتابل وفما لا معناها كوريكسيون مش كيما 0.5 كيما فما سوبل وفما دور موان 6 وموان 8 ودوبل كوريكسيون. وما تعرفش الكوريكسيون كلهم. مثلا انا ما نجمش نلبس لونتي علاش؟ حتى ميوب بريسبيت واستجمات ثلاثة انواع. فما حاسين يتصلحوا كل شيء كمال. فما حاسين يتصلحوا بالواحد والاخر. ايزي ابراهيم بربي خليك مش بك تغزل ياك ثلاثة ذوما شنو انواع نتاع ثلاثة انواع مر في العين. ربي يجيركم ان شاء الله. انت عندك بصيرة الروح والقلب والميزار. خلينا ناخذ سؤال خاطر كان كيف خليهم يتكلموا ديما. قال فاصل. المشكله مش في الامراض هذا عبد الستار، المشكله عندي واحد صاحبي من بعد العرس اكتشف اللي مرته عينيها مش خضر، واللي عرفها عامين وهي سخايب عينيها خضر. مش مشكل كبير. يسمحني ما يفيقش اللونتي تبع ظاهره كمان اللي هي ما تعدلش برشا. عملت طليق للضرر وعملت طليق لا حبه وعلى روح البيت. عملت طليق للنظر. اليوم في قناه الزيتونه يعني ليميسيون تاعك موجوده ما زالت معناها vous avez repris depuis. اي رجعنا لبرنامج اسمه شو كيفاش هو 1 to 1 هو برنامج حواري رجع تويك عنده شهر، والجمعه الجايه يرجع برنامج التشكيله اللي هو يتعدى شاك سامدي اللي هو ماجازين فيها روتور على الاكتواليتي في تونس وفي العالم و50% العاب. ما تراش انه بتتخ يعني ريت انا كلكوز ابيزود من التشكيله، ما تراش انه البرامج هذيا ياسر تشبر بعضها لو بروفيل دي كرونيكور لي سوجي تريتي بتتخ تشبه بعضها معناها في الفورم وفي الفون زاد. لا مثلا تشكيله ما تشبهش البرامج الاخرى خاطر بار اكزومبل ما عندناش السكتش، ما عندناش الحاجات المكتوبه من قبل. بار اكزومبل كي تشوف برشا برامج من النوعيه هذيا تلقى كل شيء تشبه لكلام الناس مثلا كي وقت كان. لا كلام الناس بازي بوتيتر سور دي انفيتي سور لاكتواليتي بوليتيك، جيبوا دي انفيتي دي بوليتيسيان، جيبوا ممثلين. ولكن حوار زاد. اما نحن في 70% جو هي برنامج نهار السبت برنامج ترفيه يشبه البعض كيما برامج الكل. برنامج رياضه. سامحني نزار برنامج كلام الناس برنامج خلى بقعته في المجال البصري في تونس، برنامج خسرته التلفزه التونسيه لانه برنامج عنده مستوى، واليوم للاسف راهو في برشا برامج ما غير مستوى. الوغ بازي برشا على الجو. احضر بحذايا انس وعبد الستار ديجا يعرفوا لي 60% هما العاب وهما تفرهيده وروتور سور لاكتواليتي. يمكن نمشيو لحاجات ممكن تضحك اكثر، حاجات الدغول مش كيما الاخرين برشا نشبهوا ممكن في الكونسيبت في القاعده في الان ريت حاجات موان دغول كو سا زاد. ريت حاجات اي واحد على مشادات وريت يعني اي واحد على قداش من ايميسيون باش يصيروا حاجات كيما هكا، اما ماهمش كالكولي ولا محضرين. لا معاك. شنو الاختصاص اللي اقرب لك انت، هذا ولا الوان تو وان ولا لو ريبورتاج كيما عبد الستار ولا كتابه السيناريو ولا شنو؟ هو كل واحد اقرب لك اللي كنت حاجه الوان تو وان. نحب برشا لي انترفيو. مثلا ظاهر تحب محمد خميسي. نسمع محمد نسمع لي انترفيو نحبهم، اما لي انترفيو مع ممثلين ولا موسيقيين، مش برشا لي بوليتيسيان ولا غيره ولا خاطر ياسر نتبع توسكي موزيكا توسكي كولتور توسكي تلفزه، هذاك من الانترفيو نحب. شنو البرامج اللي ترى انت فما نقد كبير اليوم للمشهد الاعلامي التونسي، شنو البرامج اللي ترى انه فيها بتاتر ان كونتوني ولا فيها افاده للمتفرج، خاطر المتفرج ديما مالغري لو نومبر دو سونتين دو ميليي دو فيو ساعات، ولكن ديما يقعد الكونتوني هو السوسي نتاعو يعني. الناس تتفرج راه مهما كان الكونتوني باهي ولا خايب الناس تتفرج،
وانا عندي مقولة بيناتنا فلسة، انا نمن بها الحكايه هذه، انه تلفزه قد شعدنا من تلفزه توا 10 ولا 9 في تونس، كل واحد وشوا اللي يحب ما كيكون الشوا هو بيدو في برشا تلفز، حتى الفلسه ما عادش تنفع، حتى الفلسه ما عادش تنفع. ثم الانترنت، ثم تبدل ساتليت جمله، ما تراش ثم الافلام زاد، ما تراش هذا مثلا ظلم للمتفرج كي تقول له كي يعني تقول للمتفرج في جندوبه ولا مارث ولا توزر تقول له بدل ما بيناتنا فلسه، سيتادير هو متعود باش انه يكون عنده 3 ولا 4 قنوات تونسيه يحب يرى فيهم روحه، موجود يحب يرى فيهم الحاجات اللي هو يحبها، يحب يرى فيهم لو سوسيو كولتوريل اللي هو مستانس بيه زاد. المشكله فاش انا اليوم التنوع باهي اكيد، كم نجي نخدم برنامج هكا ثقافي، كم يتفرج لي سبونسور ما يتبعوش، حتى مولا التلفزه يقول لك انا باش نحط برشا فلوس على برنامج يحكي سامحوني على كتاب ولا نعرف اللي نحب برامج كي من هكا، اما يقول لك ما يدخلش فلوس، مش لهالدرجه هو اكيد. ما عادش نجموا نعملوا هذاك البرنامج يحكي على كتاب ساعتين كيما بويونت كولتور مثلا، ما عادش نجموا هذا في تونس، خاطر حد يمشي معاك، وانا معاك في هذايا، لانه الناس المستشهرين هذا ما يعنيش اللي ما نعملوهمش البرامج هذيا على خاطر جميله في البريفي يحكم عليك، ممكن في مؤسسه وطنيه نجم يخدم جمهوريه الثقافه في على الوطنيه عبد الستار المسعودي اللي يخدموا عبد الحليم موجود، اما وقته خايب، عنده اما الوقت خايب. نجم تعمل ثقافه ولكن في كادر سمباتيك راهو مسموح به. نعرف مش انت يعني نحكي في العاده نعرف، اما ديما مولا الشارع والمراديو يقول لك انا باش نحط اليوم فلوس على برنامج ثقافي باش نصرف ضوء نصرف برودكسيون كذا ما ثماش ريفوني، نحكي حسب لي سونداج الاخرانيين على نتاع ليزيميسيون، فما برنامج فيه منشط كبير ومعروف يعمل برشا بوليميك، ما ظهرش في لي دي بروميير بروغرام، اوكي اللي هو على قناه 6 مقلوبه معناها القناه في تيزي ابراهيم على قناه التاسعه معناها باهي ابراهيم قول فكره البرنامج هذا شامبر دوتيل غلط فيها، خليني البرنامج هذا افونتيير ولا البارح عمل 30,000 فيو في اليوتيوب سكي انورم بايوريزم. اي فوالا بوغ خاطر اليوم نحكيو على بوليميك وبرامج اليوم الاودينس سامحني معموله بالحكايه ما هذا ماهوش ذنب، مش هذا لا مش ديما ذنب المعد ولا البرنامج. علاش حبيت نقول لك هو ذنب المعد والمنشط، مش ديما لا هو ذنب المعد والمنشط، لانه لما يكون كون tu perds de l'audience وتجي بعد pour te rattraper ترجع تعمل لك الحكايات هذيك اللي كون ان سارتان مومون tu les as délaissés ولا قلت مش نعملهم، تلقى روحك ودايور مش تظهر في الاسبوع هذه هي الاولى في الاودينس على خاطر 30,000 فيو في اليوتيوب. هذا مقياس من المقاييس اليوم. اليوم مش العباد يشوفوا هذا. نعطيك اكزامبل احنا موجود عندنا احنا هون في اي اف مثلا، كنت تحكي على الدوامه ومحمد خماسي، انا نشوف انه بعض الضيوف ترقى في اللايف يعني آلاف ولا دي سونتين دو فيو، وكي تجيب انا نبدا نحكي انا وياه نقول له شكون الضيف هذا والوجوه المحترمه ساعات كي يجيوك حاجه باهيه وتحيه لمحمد في هذا ترقى له نومبر دو فيو اقل. يعني هذه معضله خاطر زاده احنا سنسنا باش انا نقولوا المشاهد يحبك مش صحيح. هي جوست انت تعطي فيها زاد قبل 2014 2015 كان ثم سيت تنحى اسمه اوديمات بوانتيير كان يعطي في الوقت كنت تلفز تتفرج تعرف هاي لازم نعملوا حاجه تو خلينا نطلعوا هيا اسمع يا لا كونكورونس ثم كونكورونس تو العباد زاد يمشيوا على السيكونس. انت سامي تنجم تعمل ايميسيون بعدها بدو سيكونس في فيسبوك يمكن هذاك اللي حاجتك باش تاخذ الفيو ولا سامي ولا احنا بركه اخرى نسكروا الموضوع مهم. لا احنا ماناش في هذا الديما. tu ne peux pas non plus construire une audience وهذا معروف في كل العلوم نتاع ما تنجمش تبني اودينس اذا كان تنحاز على الاديتوريال جمعه تعمل انا نقول يعني pour finir avec ça انا نقول فما l'audience فما la qualité de l'audience ça c'est très important. يا نزار باش احتفل جوجل اليوم احمد زكي لا امبارح اليوم شنو جربوا فيك 20 نوفمبر باش يحتفل جوجل اليوم شخصية ولا حدث؟ لا حدث اليوم عيد الرجال هو اليوم العالمي لحقوق الطفل لو 20 نوفمبر. النهار هذا احتفلت به الأمم المتحدة أول مرة عام 54 من وقتها نحتفلوا به كل 20 نوفمبر. الهدف منه هو التحسيس بحقوق الطفل. كان لي شرف عمناه لأني حضرت دوكيومنتير يونيسيف على حقوق الطفل في تونس وكان موضوعه هو هل خدمت نهار في حياتك وانت صغير؟ خدمت نهار في حياتك؟ خدمت في الصيف. في الصيف قداش عمرك؟ بارتي من 9 سنين هكاك. اي كنت نبيع في حاجه
اللي في هي الفريغولو. راك تاكل شطرها ولا جميله. كنت نمشي للطاحونه ناخذ ثمك البودر الاصفر والاحمر ونشري ساشيت كيما وين هذا اللي زار؟ في الكرم في دارنا. ومن بعد فاق بيا بابا كليت ريحه عالميه في البحر عاد منك للبحر. خدمت شادلي؟ انا من اللي يعني صغير خدمت؟ جي 3 موا يعني. خدمت ولا 3 موا يخدم؟ لا كون سيريو. خدمت والله خدمت. افون 18 شو خدمت؟ استنى تنقول لك. نسيت. باهي كنت نرجع لك. في ابراهيم في التاي. لا في التاي في الرحبه. انا عملت لي فوندونج افينيون في 16 17 سنه. اما مش لا من هوني نخرج اما ما خدمتش. شنو الخدمه؟ تقالها لك بالفرنسي زعما حاجه. اوكي بس لي فوندونج في افينيون عمري 16 17 سنه اما ما خدمتش قبل 16 سنه. لا ما خدمتش. خدمت انا. عندي لك ربارك انس مش كتبها. خونا وانت على دينك. حبيت نقول حاجه وحشمت انا. اما الحقيقه بعد الباك لا تفوت مدلل طفل مدلل. لا والله كنا نخدم ما خلونيش بعد الباك. خدت الوليد الوحيد في العائله انا. بعد الباك نقدر نخدم. شو خدمت جميله بعد الباك؟ خدمت في المطار في الفري شوب. هذه خدمه هذه. لا ماهيش خدمه. هذه تفويحه هذه مش خدمه. معليش ماهيش خدمه. طبعا خدمه. يعجبك شيء او موا صرفت على روحي. اي برافو فريمون. يلا عبد الستار. لا ها باهي. تقول لي ترى اول مره كنت كتبت المدلل. نحن كنا نخدموا في السيف راهو صاحبي. نقول لك انا خدمت في السيف. نهبط نهار لحد المر سنترال وين الحاج صادق وكذا كانوا يبيعوا ليه يشري الفكارن. كانوا يجيبوا في العسافر المقيمين اللي هما انقرضوا. الور لا انقرضوا بالصيد العشوائي. اخر المرشي ل11 هو يبدا من الصباح لكن يستادوا يبقى لهم ب30 فرخ بال40 فرخ نشريهم شي لابيله نهزهم وتبيعهم. لا نهزهم ونحطهم ناخذهم على 50 فرنك نهزهم ننظفهم اللي باهي فيهم يقعد لاباس عليه ما يموتش وننظفهم وكذا ونحطهم في قبيتات. القبيته هي القفص الصغير. جمعه يتنعوا شويه نظاف ونهبط نبيع. قداش تبيعهم؟ نبيع وقتها بدينار الفرخ ب 800 خاطرهم راهو منيق ونختار الذكوره واللي الناس نطيرهم. الناس نطيرهم ما كنتش تسمعهم هكا ما يخلطش على التابه هذيك كي يبدا عندك يعني شارف باهي فهمتني ينجم يخطف لك زوز ولا 3 تربيهم مده 9 شهور ولا عام. معناها الغرام بالحيوانات عند الشادلي ملي صغير صافي توا انقرضت ما عادش تاخذ حريه المراه عند الشادلي. انه حريه الانثى العصافير انه لنثه باش تجيب تولد مره اخرى وتجيب في نفس الاطار. قديش من طفل يتعرض للعنف الجسدي في تونس حسب اخر تقرير اليونيسيف؟ 21%. العدد برسنتاج ولا عدد رقم 270,000 مازال 27,000 10,000 35,267 17,500 حالة تبليغ عن العنف الجسدي المسلط على الأطفال في 2018. خرج مؤخرا تقرير اليونيسيف بعنوان أطفال تونس في خطر. التقرير هذا فيه أكثر من 200 صفحة، يمثل وثيقة في غاية الأهمية تضمن أرقام وإحصائيات وقدم كذلك توصيات للدولة التونسية لإنقاذ الطفولة. الأرقام تقول 21.2% من الأطفال يعانيون من الفقر في تونس، و17% من الأطفال 17.2 تحديدا ما بين 0 و5 سنوات يعانيون من السمنة، و44.2% كانوا مهددين بالسمنة في 2018. 72% من الأطفال لا يمتلكون مهارات أساسية في العمليات الحسابية، و34% منهم لا يمتلكون المهارة في القراءة. 17,500 حالة تبليغ عن العنف الجسدي المسلط عن الأطفال في 2018. العنف نجم يكون مسلط من شكون؟ من الأولياء أساسا. من الأولياء مش في المدارس ولا وفي الحومة في العائلة. ونجم يكون مدرسين مقابل نحو 6,000 حالة تبليغ عن حالات العنف في ديسمبر 2011 فتروى ولا تقريب. وهذه حالات المبلغ عنها يعني تخيل الحالات اللي
تقريبا كيفها مش مبالغ عنها. طبعا حالات مش مبالغ عنها. مالا في الهند وباكستان تشوفوا وليدات يبداو مساكن يخدموا حتى في تونس موجود في اعمال شاقه بركه خاطر الهند فيها مليار واش اي في اعمال شاقه يعني يخدموا في خدم شاقه. ترى وليد صغير يعمر في الشيشه، ترى وليد صغير في ميكانيسيان. اي موجود. اللي صغير اللي تلقاه واقف مشموم وغير وشنقام الشمس معناها طابونه في الثنيه نتاع الحمامات وسوسه في الضوء معناها في الفو في الشمس تاكل فيه في الصيف وفي المحروق وزيد مع سي ريسكي معناها في عمره هذاك سي تري ريسكي. تعرف شكون قابل يعني جوستومون معناها هذاك اشهر من برشا من اللي يطلبوا بهم زاد هذاك زاد نوع من العنف. 6000 ل 17000 حاله سي انورم ما بين في 6 سنين ف 3 6 سنين ف 3 هذه والحالات المبلغ عنها هذه اعداد مفزعه. قداش عدد اللاعبين مغروم بالكره؟ شوي يلا قاعد عدد اللاعبين مش كما انس انس مغروم بالكره صحيح وانا نعرف غرامه بالكدا. قداش عدد اللاعبين اللي سجلوا هاتريك لحارس المنتخب الالماني شو اسمه نوير قداش 3 قداش سجلوا له 4 اهداف 3 قداش من لاعب سجل هاتريك ولا سوبر هاتريك؟ هاتريك 3 بونت. لا سامحني اعطيت الاجابه انا باهي 4 ومش كونه 3 نقرا في 4 وعدد اللاعبين 4 هاتريك هما 3 سجلوا له 4 لاعبين شكون مثلا؟ الجول هذا ميسي رونالدو كريستيانو رونالدو ميسي لا جارد ميلر لا اسبانيوري الاخراني اسبانيوري راول ما خرجتش عليه راول لا لا توريس في اخر مباراة جمعت بين المانيا واسبانيا. توريس فرناندو توريس لا فيران توريس هذا جديد هذا نتاع مانشستر سيتي فل صغير عالمي بشي 6 بشيء الاخرانية. سيرجيو اغويرو في مباراة 2014 مانشستر سيتي وبايرن. اغويرو كوب دي موند 7 بلاش اللي مارك فيها اغويرو 3 بلاش. لا هذه 2014 لا هذه مانشستر سيتي وبايرن. كريستيانو 2017 في مباراة ما بين بايرن ميونخ وريال مدريد ليغ دي شامبيون. نورمال سامي ما تكملش بعض الاجابه هذيا بصراحه. وشكون الرابع؟ تميم قال تميم طارق ذياب ابراهيموفيتش بيعطينا جنسيه على الاقل. الماني الرابع دوسلدورف وبايرن ميونخ 2018 دودي الفايد الله يرحمه. لوكي باكيو ما نعرفوش حتى ما نعرفوش شكون لوكي باكيو سي ان افريكان هذا افريكان اي نتصور دوسلدورف شقاق الجول بايرن ميونخ من احسن في العالم ماركول وثناء صاير مشكله بينه وبين تير شتيجن تو يقول لك تير شتيجن احق يا ما الاخر جول تاريخي. شنو هي الحاجه اللي تميز اخر حوار اجراته اوبرا وينفري مع اوباما من ناحيه الشكل؟ تعرف اللي بدلوا البلايص اوبرا واوباما عملوا حوار توا في الايامات هذوما يعني هو عمل لها باش يميز باش تميز الحوار شكلا. ما عملوش في الاستديو. نتفرج في عبد الرزاق وين مال عملوه في ما هي من انصار بايدن اون بلان بوبليك عملوه لا في كرهبه في دارها ذكروا كورونا في سبيطار سكايب ديستانس ولكن ديستانس هو ديستانس اما في نفس الاستوديو هي ولكن هما في نفس الاستوديو. برافو ولا قوه برافو. استغلت اوبرا التكنولوجيا باش يبان الحوار كانه في غرفه واحده. حطوا الكروما وراء اوباما وخذوها هي في دارها في كاليفورنيا بالديكور الطبيعي. كانوا صوروا الديكور بقية البيت مقسومة في 2 صوروا لي فوتو نتاع الصالون تاع دارها قبل الحوار. نجموا نعملوه في تونس برا جيب اعطيك التفاعل لا تعمل سهل اي تشلق اللي ما تشلقش البارتي نتاعو ما تفيقش. نفس التفاعل في الانترفيو كذا فاس فاس كما تبدا بعيد ذولي مش كيف لا التفاعل كان هايل بيناتهم. اغزر شويه تصاور هاكم سور لا باج اي اف ام. اولا خذاو ايش قلت هو في واشنطن وهي في كاليفورنيا. سامحني مخرج باش يتكلم انت مخرج انت هو اللي نحكي عليك. ils ont pris en considération l'axe او انه لا شميني هذا شميني خذوها شميني
مش معناها سي با فري شوميني ريال شوف لا ارتيفيسيال باش ما تصيرش خاطر اي فوالا والروغار ابراهيم فوالا سامحني الروغار بتاعه لا الشوا داكس صحيح الشوا داكس صحيح وما فما حاجه حتى حاجه تتحرك ميم شاز لي ميم فوتوي Donc ils ont figé tout le décor. Ils ont bien étudié là. Normalement راهو خدموا على ذبانه تمشي من عند اوبرا سهله لوباما شوف تكنيكمون الضوء تو يدي حلوه استغلت اوبرا التكنولوجيا باش يبان الحوار كانه في غرفه واحده الوغ كو هي موجوده كما قلنا في كاليفورنيا وهو في واشنطن الجمعه هذيا وبمناسبه نشر كتابه اون تيغ بروميز اللي سبق نسالنا عليه اوبرا عملت حوار حصري مع باراك اوباما كي تشوف الحوار عندك لابريسيون اللي صار هما موجودين في نفس الغرفه ولكن وين نلقاو الفيديو مقابلين بعضهم على دي فوتوي في الحقيقه كل واحد في ولايه لونتروتيان تنظم عن بعد اوباما قعد في بلاصه فارغه وراه الكروما واوبرا اللي قاعده في الغرفه تبان في الانترفيو استغلوا التطور التكنولوجي باش تبان كأنها معاه في نفس الغرفه على خاطر بالنسبه لاوبرا الانتيميتي في الحوار كانت مهمه اللي باش تجريه مع اوباما يلا يا فما فتره فيكم راجعين شيل في باور لو كاربورون بريميوم اللي يعطي الموتور كرهبتك أكثر نجاعة وفاعلية. شيل في باور سوبر سامبلون et gasoil sans soufre élu produit de l'année 2020. مسيكم بالخير ومرحبا بكم من جديد على فام. في تونس الحركه رزينه برشا فما اختناق مروري كبير. نبداو بالجي بي 8 وين يكون الضغط من الشرقيه ويتواصل لحي النزهه. زاده فما تعطيل على جي بي 10 للي جايين من سكره في اتجاه اريانا نيفو برج لوزير. فما اكتظاظ في شارع الطيب المهيري للي جايين من بلديه اريانا في اتجاه تيرمينوس اريانا. الحركه معطله في شارع الحبيب بورقيبه للي جايين من سيتي المهرجان في اتجاه المنزه كات نيفو ستاد المنزه. على الاكس 2 فما ضغط من حي الخضراء للمنزه. فما اكتظاظ في شارع محمد صالح بالحاج نيفو حي التعمير في اتجاه رونبوان ليسكال. ويرجع الاكتظاظ نيفو سبيطار محمود الماتري في اتجاه رياض الاندلس. الحركه رزينه في شارع عثمان بن عفان نيفو المنزهويت في اتجاه النصر. كيف زاده فما ضغط في شارع الهيدي نويره في اتجاه النصر نيفو جامع السلام. عروتيكس الحركه رزينه نيفو كومبوس المنار في اتجاه حي الرومانه. على جي بي 7 فما تعطيل للي جايين من باردو في اتجاه منوبه نيفو 5 كليمون. على جي بي 5 فما اكتظاظ نيفو خزندار في اتجاه الدندان. فما زاده تعطيل نيفو حي السلام الزهروني في اتجاه رونبوان بن دحا. الحركه زادت تتعطلت في خارج تونس الجنوبيه من لوطوروت A1 نيفو دي بوزفيل. كيف فما امبوتياج في شارع 9 افريل للي جايين من باب سويقه نيفو القصبه. فما ضغط في شارع محمد الخامس للي جايين من بلاس باستور في اتجاه الباساج. في شارع الجزيره فما تعطيل للي جايين من باب بحر. وفي المروج فما امبوتياج للي جايين من رونبوان سوق الكراهب. كيف الحركه رزينه نيفو رونبوان سوق الكراهب. فما اكتظاظ على الطريق الوطنيه عدد واحد للي جايين من جبال الجلود في اتجاه حي بلدوتش. فما ضغط كبير على طريق مقرين سان غوبان في اتجاه سيدي رزيق نيفو مقرين الرياض. على الاخ 33 فما تعطيل كبير في اللاك 2 نيفو سفارة امريكا. على جي بي 9 الحركه رزينه برشا نيفو عيزاروين في اتجاه المرسى. ومازال الضغط على جي بي 10 في سيدي داود نيفو المركز التجاري. ويرجع الضغط نيفو سبيطار المونجيسلين. فما اكتظاظ في شارع الجمهوريه للي جايين من سيدي بوسعيد في اتجاه مرسافيل نيفو بارك السعاده. في شارع محمد الخامس فما ضغط للي جايين من خير الدين في اتجاه الكرم. على الاخ 33 الحركه معطله للي جايين من لاك 2 في اتجاه الكرم. وفي سوسه فما امبوتياج على طريق الحزاميه للي جايين من سوسه في اتجاه حي التعمير. كما شفنا فما تعطيل كبير في الكياس دونك نوسعوا بالنا ونحاولوا ما نجريوش. نشكروا كل من تفاعل معنا على الجروب فيسبوك يا فما فوت خفيك واللي عنده اي معلومات من الكياس ينجم يكلمنا على 58 550 711. انا نرجع لكم بعد نصيف ساعه سيسوا روحكم في الكياس وطريق السلامه للناس الكل. شيل في باور لو كاربورون بريميوم اللي يعطي الموتور كرهبتك أكثر نجاعة وفاعلية. شيل في باور سوبر سامبلون et gasoil sans soufre élu produit de l'année 2020. Le Mac du week-end يرجع لكم في موسم السابع معايا انا خالة الخالسي وتوت مون ايكيب دو الشوك اللي يعطيكم نصائح في الصحة التغذية والكوتشينغ دي أستيس في البوتي لا مود والكوجينة لي بون بلان للعائلة الكل. وكيما كل ويكاند كالعادة نتعرفوا على ماركة تونسية جديدة. تونسي كي تسيب على التوندونس شكون باش يشدوا دونك هذاك واش تصير يحكي عليها تقول شدي سهلة داك هاوكا سي بون بنين. كما تعرفوا الوقيته هذا نتعرفوا على ماركة جديدة دونك هذايا ابل اللي عنده ماركة ويحب يجيب حذانا نزيدي با
حتى لي ريشيرش الكل قله النوم هو اللي يخلي المرأة تسمن، يخلي شعرها يطيح، يخليها ستريسي. هو يروح بالقهوه تكحلك القحله وتسكر البيت. خلي راجل يتفرهد في القهوه على روحه وامشي اربح نومتك، وفي الويكاند هكا شيخ نمشي وراجلك. لا انا على ذاك تو انا قاعد نكتب بالك باش كل واحد باش نجيب له الحاجه فوالا نحطه قدام الواقع هكا. En fait, il faut toujours comparer les vitamines à un match de football. كيفاه؟ لازم نلعب لي الكل في التيران. Le Mac du Week-end, saison 7, نهار السبت والأحد من 10 نص نهار على IFM أحلى راديو. التوا في بالي باش نكمل فيسا. يا أخي قاعدة نحكيو على البروجرامز والقراية أونلاين ولات الحاجة جديدة في الفاك بتاعنا. تقراو أونلاين في البي بي إس؟ إيه ولينا نقراو أونلاين. No more problems between خدمتي وقرايتي. أنت زادت نجم تكمل الماستر بتاعك خاطر عندك بلاتفورم فيها الكورسز الكل وفي أي وقت تلقاه ومعهم أكسس للكورسيرا سيرتيفيكيت. أما أنا ما قريتش بزنس. With the new Master of Entrepreneurship and Innovation ما يقلقش شنو الباك جراوند تاعك. You can apply. أنا ننصحك باش تعمل انسكريبشن وكان تحب تعرف أكثر ديتيلز ادخل على الويب سايت appbstunisia.tn وإلا على الفيسبوك بيج ABSM Private Business School. أوكي تنتعدى لهم. من غير ما تمشي للفاك ادخل اعملها توا أونلاين. حبيتونا في الياغورت، حبيتونا في الحليب، حبيتونا في جوج بنات، وعلى خاطر محبتكم لينا أمانة اليوم نودوكم بمانة. أوديليس الماء الجديد متاع ديليس يتميز بتركيبة نقية خفيفة ومتوازنة. ما ديليس صفي بدنك. أحلى ضحكة. عنا جارنا مغروم بتربية الكلاب، حاشيكم كل يوم يخرج كلبه ما ساعتين تاع الليل ما يخليناش نرقدوا. ذا وكلبه شنو مسميه جوجل، هو كلبه كان تشوفه ما يجيش حتى بوك، خايب برشا كلبه يبك جوجل جوجل وكلب حسيله ذا. مرة الكلب بتاعه بهيم، هو كلب صدق على الاخر ياكل كل شيء كلبه. مرة كليت ترونترو هديس نتاع مولاه ولا ينبح هكا الكلب جاه ميساج. كل يوم راسين كاري جديدة على IFM من 5 ل 7 متاع العشية مع سامي بن نور. رجعنا في راسين كاري. مرحبا بكم وين ما كنتم مستمعينا. ضيفنا نزار مرزوق، مرحبا بكم مرة أخرى. الجروب تاع اليوم شادلي، إبراهيم، أنس، عبد الستار وجميلة. قلت لي قبيله نزار انك كنت في امسيس شو نقولوا في نسمه. ما يصيرش امسيس في السيف هذاك ان شاء الله كولتور بوب و يقال ام سي وكاري. اي الامور هذيك جوست غلطت في كلمه. فما ميسيون كنت نحبها في الامسيس اسمها ديني بريسكو بارفي. نموت على ليميسيون هذيك. ماذا بك كنت تعمل في تونس حاجه هذيك عندي جماعه عملوا كوبي زيرو على ديني بريسكو بارفي، وكانت باش تمشي للتلفزه وبعد تعطلت بالسبونسور. عملوها في تركيا اسمها دعوة العشاء. أما تعرفونا تعرفها بستار حلوة تعرفها؟ ما نعرفش عندي لي بريسك بارفي هما اولا ما تنجم تجيبها كان انت. لا لا با فورسيمون. علاش؟ لازمك تكون سنين اي لا اسمك تعرف طيب. شنو ساعه ليميسيون قول لنا. هما خليتوني نتكلم باش نقول شنو هي. كات كونديدا مثلا عبد الستار، جميله، نزار وانس، هذم وابراهيم هما 4 دي بروفيل مختلفين، وكل واحد يعطيوه تيم لليميسيون. مثلا يقولوا نوار بلان، فهمت؟ ويقولوا له فما شنو لازم تكون الديكوراسيون تاع الطاوله والونتري والبلا والديسير، ويعمل اون انيماسيون صغيره في الديني. هذا الكل كل واحد ينوتي الاخر. لو ديكور واللي ياخذ احسن نوت هو الفائز. الدنيا كل وهي والنوت اون كاشيت. صافي دي زاني كو سا دور. اما توا ولاو يحطوا في لي تيم. اما راهو مش معناها يلزمك تكون شاف هذاك قلت افيك لي موان دو بور معناها. فما شكون يلي كرياتيف مثلا في ياغورت خلاتها بالغله عشان هو كرياتيف وتبيع دريساج مزيان وكل شيء ياخذ اون بون نوت. وفما شكون يعمل فازه عشان يقول لك سي تراديسيونيل ومش الميلونج المزيان اللي عندهم. تنجم تلقى واحد من المروك، واحد من الجزائر، وكل واحد يحكي على ثقافته وعلى خدمته. سي تري بو معناها. قلت لي كنت تكتب السكتشات وقت في نسمه سوسن. فما حاجات ضمرينا قالتهم سوسن. نتذكر انا ياسر يضحك لي اليوم هو سكتش نتاع كوم كوا المذيعه اللي تحكي على المستمعين شنو يطلبوا. اوكي اسمها
اسمها بودورو هي ياسر مزيان بالضبط. كان تعمل اهداءات بتاع المستمعين بك الاغنيه بتاع التسعينات وحميد الشاعري ولطيفه وغيره ولطيفه وجو هذاك. هذيك كتيبتك؟ هذيك كتيبتي. اسكو الاكزرسيس هذا تخليت عليه يعني؟ والله بحكم من بعد مشيت لتجارب اخرى ومشيت لعدد البرامج وغيره. اما ماذا بينا نرجع خاطر هو يعني ان مايون فابل في البرودكسيون تلفزيونيه يعني معناها لي ستاند اب يعني نشوفوهم برشا والحق مش ديما يضحكوا بصراحه و بتدخ لي جون اللي ساعات تولي معناتها يدك محلوله. شو معناها؟ معناتها سخي كي تقول مش ديما يضحكوا. اي مي في اغلب الاحيان ما يضحكوش. خاطر لي جون ساعات تلقى دي تالون تاع دي كوميديان اما المشكله ولات لك الضحك السهل ولا المشكله الكتيبه. اما هو بار النصوص سوسن ابدعت وقتها ابدعت والرول نتاع القرصون مونكي اللي عملته انت زاد انيسه بوسات. انت زاد انيسه بوسات انا اللي خدمته ومن بعد حاول تتقدموا في دور فتوح في نسيبتي العزيزه ما ترجعش للكتيبه ذي في ساعات يطلبوهم ياسر سيت كوميت والحاجات الضامنه. لا نخمم باش نكتب حاجه ممكن السنين نخمم باش نكتب حاجه في اما لازم يدي ترجع للكتيبه شويه خاطر صافي ديزاني تو الميتي هذا موجود في الاشعار. اي موجود كونسيبتور ريداكتور اللي بعد تخلق معناها عشنا بعد الثوره خاطر بدينا نعملوا في ديزيميسيون كيما. اما سي فغي انا جو مو رابيل تري بيان توا تفكرتك معناها تفكرت لا تفكرت الخدمه من خلال سوسن معالج وكوسي. شوي داكور افيك دونك سيمي انه بعد مرينا من سو ميتي دو كونسيبتور دو ريداكتور الكونسيبتور نتاع كاتب مهرس. هذاك علاش الممثل فما استسهال فوالا فما استسهال بهالمهنه سطحيه. جوست حاجه كنت نستنبط في حاجات من الحومه. عندي نمشي وليت نمشي القهوه نمشي الحوم الشعبيه نطلع في الكار نذكر نعدي نهار كامل باش نسمع العباد وثم حتى عباد مشاو لدار سوسن معالج في الضاحي مشاو لدار في الكرام في خير الدين مشاو عباد انا لا غالب استغليت اساميهم خاطر اسامي شويه مشاو باش طلبوا فلوس من سوسن معالج. يلا سؤالي المارشال محمد مزيان هو عسكري مغربي كان مقرب جدا من دكتاتور شهير هو هو فرانسيسكو فرانكو. عاش ما بين 1892 1975 جندي وسياسي اسباني. تولى رئاسة اسبانيا من 36 حتى وفاته 1975. وصل للسلطة بعد الحرب الأهلية الإسبانية اللي استمرت 3 سنوات من 36 ل 39. فرانكو هو اللي قاد انقلاب عسكري ضد حكم الجبهة الشعبية في اسبانيا في 36. قاومت الجمهورية الإسبانية الثانية الانقلاب وتسبب الصراع هذا في حرب أهلية وفات الحرب بانتصار الجنرال فرانسيسكو. اعتمد فرانكو في جيشه على قوة من الجنود المغاربة الريفيين. هذه تصويرة المارشال محمد مزيان مع فرانكو. الأرقام تقول أن المغاربة الجنود اللي حاربوا معاه وصل عددهم 50,000 وكانوا بقيادة الضابط هذا محمد مزيان. تولد في المغرب 1897 توفي في مدريد هو زاد في 75. دخل تاريخ اسبانيا كأول جنرال مسلم وبعد ما فات الحرب الأهلية الإسبانية ولا مزيان حاكم لجزر مزيانة ياسر سبتة وبليلة ليزيل كاناري تعرف وين يضرب مزيان يوم للتاريخ اللي عمل للتاريخ وضرب تحكي بالميكرو اللي عمل الفارق هو دعم النازي دعم هتلر صحيح لفرانكو خاصة بالمعدات الحربية عطاهم طيارات وعطاهم دي بونزير كان دعم كبير الورك دول العالم الحر بريطانيا وفرنسا كانوا ريتيسون في الاخر ما حبوش يعاونوا معناتها جمهوريين. حاكم لجزر الكناري واقليم غالسيا كان صديق مقرب من فرانكو وقعد حارس حتى الاخر ايامه. مات مسكين لاباس صغير شوي. يلا الميتيو والاخبار اخبار الرياضه مع حمزه الغيربي بعد شوي نرجع في ساعتنا الثانيه.